السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي أينما كنتم، في حلقة جديدة ودرس جديد. تعلم رسم البيت والبحيرة والأشجار في منظر طبيعي بطريقة جديدة. فدائما ركزوا معايا وما تفوتوش لقطات الفيديو، هناك دائما أسرار وفوائد قيمة. فعلى بركة الله نبدأ الشرح. في البداية ما استعملت تلون، درت التأطير والتخطيط ديال المنظر مباشرة. المنظر عبارة عن بيت وأشجار وكاينة بحيرة لتحت، ولاحظوا تأسيس ديال المنظر، هندسة الشكل ديال المنظر الطبيعي بطريقة بسيطة دائما على مستوى خط الأفق. وكنبدا مهود مباشرة. جبت اللون الأزرق واللون البنفسجي واللون الأبيض، وضفت لهم شيء من اللون الأسود. اللون الأسود الدور ديالو في اللون الأزرق هو أن اللون الأزرق كيبان غامق شيئا ما، وانتم كتلاحظوا بأن اللون الأزرق غامق وماشي في طبيعته الفاتحة. لذلك هاد الدور ديال اللون الأسود في هاد الدرجة أريدها في هذا المنظر الطبيعي. كنحاول ما أمكن نضيف البنفسجي ونضيف الأبيض باش ننوع من لون السماء، ما نديرش طبقة واحدة. وإلا لاحظتوا كنضيف الأبيض، كنضيف البنفسجي، كنضيف أحيانا الرمادي باش نعطي تنوع كما قلت. وبفرشاة الأنجولو كنحاول نمشي على الخطوط اللي خططت في المنظر، ونخلي دائما الشكل ديال الأشجار باين، والشكل ديال السماء والمساحة ديال السماء باينة كيف ما كتشوفوا. نعطي للون المساحة ديالو باش نبدا مباشرة الألوان الأخرى. لاحظوا درت التدرج لتحت على مستوى خط الأفق، وخط الأفق في هذا المنظر هو المساحة اللي كتفرق ما بين الأشجار والبيت والسماء. ثم ندير خلفية ديال الجبل بنفس الطبقة ديال اللون، أي البنفسجي والأزرق والأسود والأبيض، نعطيها إضافة للون الأسود باش يبان لون غامق شيئا ما. ثم اللون الأسود والأحمر في قرميد البيت، سقف البيت. الآن غنبدا نهيئ في ألوان الظل لأنها طريقة سهلة، كنحاول دائما نكررها باش تمكنوا من الاستيعاب ديالها. كنبدا نقسم دائما في الألوان على حساب كل درجة وكل زاوية. درت في البيت وفي سقف البيت الأسود والأحمر وشيء من البنفسجي، إلا أنني قويت اللون الأسود. الآن غندير اللون الأخضر والأزرق والأسود مرة أخرى. وانتم كتلاحظوا بأن اللون الأسود يعني طاغي في هذه الألوان، لأنني تعمدت ندير هذه الدرجة ديال اللون. غتجي ألوان ديال الإضاءة فاتحة، بالتالي غيبان المنظر ساطع. درت تدرج الآن باللون الأخضر والأسود، وهكذا نبدا نهيئ في التدرج اللوني على حسب الإضاءة فين غتكون، لأن هاد الدرجة ديال الأخضر اللي درت على الجهة اليسرى غتكون فيها شيء من الإضاءة بالألوان الأخرى. نبدا نباشر الآن في تلوين الأشجار اللي في وسط الصورة باللون الأسود والأخضر وشيء من الأصفر كريم. ولاحظوا درجة اللون، لون متغير على اللون الأول. ضروري دائما خصني نحاول ما أمكن نغير اللون من درجة إلى أخرى، ونحاول نحترم درجات الإضاءة اللي غادي نستقبل في المنظر باش يكون هناك توازن بين لون الظل ولون الضوء في المنظر. وكل طبقة من لون الضوء تحترم الوضعية ديالها في المنظر، بحيث ما يكونش الإضاءة بزاف وما تكونش قليلة، على حساب القانون المعمول به في المنظر الطبيعي. نكمل ما تبقى من الشجرة باللون الأسود والأخضر. ولاحظوا الدرجة الفوق فيها شيء من الإضاءة، لأن الإضاءة ديال الاستوديو شيئا ما قوية. لاحظوا الأشجار اللي على الجهة اليمنى ودرجة اللون نفس الطبقة، يعني الأسود والأخضر. الآن غادي ننقص من الدرجة لتحت باش ندير مروج باللون الأخضر والأسود. ولاحظوا الدرجة اللي درت ما بين الشجرتين. لتحت غندير مروج أخرى كذلك.
تقريبا بنفس الدرجة، كنحاول نقص شيئا ما فقط باش ندير واحد التنوع، ونحاول نمشي باللون على نفس الجهة والزاوية، ونقص من القوة ديال اللون الأسود بإضافة شيء من الأخضر. ثم كتلاحظوا مني غنلون غيبان لكم الفرق ما بين ألوان الظل هنا وهناك. المهم ما نديرش طبقة واحدة، دائما نغير من الطبقات كيف ما قلت باش نحترم الإضاءة اللي غادي نستقبل من بعد. ولاحظوا راني درت واحد تأطير للبحيرة اللي غنلون من بعد. الآن غندير اللون البني على الجهة اليسرى تحت البيت مباشرة، غتكون أتربة وحصى. لاحظوا اللون ودرجة اللون. الآن اللون البنفسجي والأزرق والأبيض، ولاحظوا طبقة اللون غنديرها امتدادا لألوان السماء، رغم أن اللون ماشي بحال لون السماء ولكن بنفس الألوان. الآن غنجيب اللون البنفسجي والأسود والأبيض باش ندير سحب. لاحظوا السحب اللي كندير بفرشاة الأنجولو على مستوى خط الأفق فوق الأشجار والجبال مباشرة. لاحظوا الطريقة باش كنرسم وباش كنلون. كندير كتلة من السحب متقاربة ومتماسكة في زاوية واحدة، ثم كندير ما تبقى من السحب على المساحة ديال السماء. نزيد اللون الرمادي بقوة. لاحظوا درجة الرمادي باش يعطيني عمق في التضليل ديال السحب، وهذه الدرجة الأولى ديال التضليل. من بعد غندير لون واحد اللي هو الأبيض، غنديرو من الفوق باش يعطيني إضاءة، وبالتالي يكون واحد التماسك لوني فيه لون أبيض ورمادي وبنفسجي، وتبان السحب ببعد ثلاثي. كنضرب من الفوق فقط باش نبين إضاءة ديال السحب وندمج بالأصبع ديالي. ما نكترش الضربات كما أقول دائما، ودائما هذه المسألة احتراما لكم واحتراما لمستواكم أحبابي، لأن هذه المسألة هذه كتسهل عليكم العملية ديال رسم السحب. ما نكترش من تفاصيل كثيرة، ثم كتشوفوا ضربات قليلة فقط باش نحاول نسهل عليكم العملية ديال السحب، لأنني أعلم بأن السحب كتجيكم صعيبة. غندير اللون الأبيض في المساحة اللي خليت خاوية تحت البيت في الحائط ديال البيت باش ندعم اللون الأبيض، لأن هناك ألوان غتجي فيها انعكاس ضوئي وتضليل. وندير اللون البني تحت، أحجار غتكون وحائط صغير كيف ما شفتوا اللون البني، ونحاول نوزع اللون في نفس الزاوية اللي درت فيها الأتربة بفرشاة الأنجولو. أنجولو رقيقة وجميلة ومثلثة كتعطيني ضربات زوايا جميلة. الآن اللون البنفسجي والأزرق باش ندير تضليل في البيت أو في حائط البيت. لاحظوا اللون ودرجة اللون. بطبيعة الحال راني ضفت لي اللون الأبيض، واللون الأبيض دائما هو دعامة للمركزات اللونية في التركيبة ديال الألوان اللي كنستعمل في رسوماتي كما قلت كما سبق لي وأن قلت. لاحظوا درجة اللون، كنضيف اللون أخضر قليل من اللون أخضر على نفس التركيبة، أي البنفسجي والأزرق والأبيض. ولاحظوا المساحة اللي وزعت فيها اللون باش نعطي تضليل، ونكمل ما تبقى من لون ظل الشجرة اللي في وسط الصورة باش نكملها ونكمل لي موتيف ديالها والتفاصيل ديالها وتعطيني الحدود ديالها في المنظر. لاحظوا الضربات ديال فرشاة الأنجولو باللون الأسود والأخضر، كنوزعو بشكل يعني قانوني بحيث ما نفوتش الزوايا اللي أطرت وتبان الأشجار في شكلها القانوني في المنظر. ثم نوزع بعض الضربات ديال اللون الأخضر، ونبدأ الآن في لون الإضاءة باللون الأخضر. اللون الأخضر دمجت فيه اللون الأبيض والأصفر والأخضر وشيء من الأسود، والأصفر بطبيعة الحال أصفر كريم، اللون أصفر كريم يعني اللون المذهب. لاحظوا الضربات ديال الإضاءة على الجهة اليمنى. دائما كنحاول نلتزم بزوايا الإضاءة في المنظر. ثم غتلاحظوا يعني
نفس الزوايا اللي غادي ندير فيها الاضاءه في المنظر ككل. لاحظوا اللون الاخضر ودرجه اللون الاخضر وقوه اللون الاخضر في المنظر. ودائما نعطي الاضاءه من جهه ونحافظ على مساحه لون الظل باش يبقى عندي دائما الشكل ببعد ثلاثي. انتم كتشوفوا كيفاش كنباشر ضربات الاضاءه على الجهه اليمنى وكندخل حتى باللون داخل الاطراف ديال لون الظل، ثم كنضيف اللون الاصفر وشيء من الاحمر، اصفر كريم بطبيعه الحال وشيء من الاحمر كيعطيني هاد الدرجه. ونحاول دائما نمشي للجهه اليمنى من الاشجار اللي في خلفيه البيت ونضرب الضربات ديالي بتنوع لوني في الاصفر كريم والبرتقالي والاخضر، ثم ندير الاصفر الان الحامضي باش نعطي اضاءه ولسعات ضوئيه. نمشي كذلك للجهه اليمنى اقصى اليمين وندير اللون البنفسجي والابيض والاخضر باش نوزع كذلك ضربات ديال الاضاءه بفرشاه الانجولو وتعطيني واحد المساحه ديال الاضاءه رائعه. كذلك لتحت ديال البساط والمروج لمباشره ركبتها مع الاتربه والمساحه ديال الاتربه اللي تحت البيت مباشره باش ندير مروج وحشائش. لاحظوا الان بفرشاه الانجولو كيفاش كنوزع اللون الاخضر ودائما بالفرشاه مسطحه باش نعطي مساحه للخضره في هاد الزوايا وتبان المروج الخضراء موزعه بطريقه سهله ورائعه كيف ما كتشوفوا. ودائما المساحه ديال الخضره كنحاول ندخلها مع الاتربه، المساحه ديال الاتربه باش يبان هناك اندماج. نعطي اضاءه كذلك في الشجره اللي في وسط الصوره وضفت على اللون الاصفر والابيض اللون الاخضر اللي كتشوفوا فيه، وبفرشاه الانجولو الرقيقه كنوزع ضربات في شكل خطوط عموديه وكنضيف ضربات كذلك بالاضاءه لما تبقى من الاشجار باش يبان اللون ديال الاضاءه موحد في التشكيله ديال الاشجار. الان غنجيب اللون اصفر كريم ونضيفه على الاخضر ونعطيهم اللون الابيض باش تبان اضاءه ونديرو على الجهه اليمنى دائما باش ننهي الاضاءه ديال الاشجار. ولاحظوا هذا اللون كيفاش غيعطي اضافه لهاد الشجره الكبيره اللي كاينه وسط الصوره اللي عطات لي الصوره جمال فوق الجمال. واللون الاصفر كنديرو كلسعات ضوئيه نوزعو في الاشجار كلها. نجيب الان اللون الاسود، اللون الاسود بمثابه تضليل للمنظر وغيعطي واحد البعد اخر للمنظر كيف ما غتشوفوا. بطبيعه الحال اللون الاسود ضفت ليه شيء من الاخضر قليل والاحمر قليل فقط، كتبان قوه اللون الاسود، كيبان اللون الاسود قوي جدا. لذلك انا بغيت هاد الدرجه باش نحاول دائما نعطي للمنظر واحد العمق ويبانوا زوايا مضلله، بالتالي يبان البعد الثلاثي في المنظر. ثم نجيب اللون الترابي اللي درت فيه الاصفر والاحمر والابيض ونوزعوه على المساحه ديال الاتربه اللي بجنب الواد باش نبين احجار وتراب وحصى بفرشاه الانجولو. لاحظوا الضربات وشكل الضربات والطريقه ديال تسطيح الفرشاه باش ندير الموتيف ديال التراب والاحجار دائما على الجهه اللي فيها اللون الاسود. ولاحظوا مني كندير الاضاءه على اللون مني كيكون غامق كيفاش كتبان الاضاءه روعه. نضيف اللون الابيض الان على اللون الترابي باش نبدا نعطي اضاءه، ثم نجيب فرشاه مسطحه وندير لون برتقالي خفيف باش نبين التراب هنا ونعطي واحد المساحه ديال التراب. لاحظوا كنسطح الفرشاه وكنضيف لون ابيض فوق الدرجه ديال اللون باش ندير اضاءه وتدرج لوني على هذه المساحه. كنضرب دائما الفرشاه بشكل مسطح. ولاحظوا الموتيف اللي كتعطيني بهذه الطريقه وبهذا الشكل روعه. نضيف الان اللون الاسود اللي درته في البحيره، لون اسود واخضر واحمر كيف ما قلت. بطبيعه الحال راني يعني غمقت اللون الاسود وقويته. ولاحظوا التضليل اللي كندير تحت الاشجار، وهاد الضربات مهمه جدا
باش تبان هاد المنطقة مظلمة، وتعطي بالتالي المساحة ديال المروج تبان، باش يبانوا المروج ويتشكلوا ويعطيو واحد الحجم في المنظر. وهكذا نبدا نوزع في اللون الاسود في المنظر باش نبدا نكون بعد ثلاثي في المنظر. والتضليل مهم دائما في جميع المناظر، وانتم كتمتعوا بهاد الضربات الجميلة. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك، ودائما تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد احبابي، لان هاد الدروس مهمة جدا، وكنتمنى من الله تكونوا كتستوعبوا كاع المراحل ديال الفيديو. الان اللون الاخضر والازرق والبنفسجي، وبطبيعة الحال ضفت الاصفر والابيض باش نعطيه الدرجة خفيفة، ونشكل حتى الالوان اللي في البيت. نضيف كذلك اللون الاصفر على اللون الترابي، ورسم هنا نوافذ باللون الاسود بفرشاة الانجلو الرقيقة باش نوزع دائما المساحات اللي فيها التفاصيل ديال المنظر كامل. وكتبقى لي هاد الاجزاء اللي هي اللي كتفيني ليا وكتنهي ليا المنظر الطبيعي ديالي. المراحل المهمة كلها قطعناها في الفيديو. الان كتبقى المراحل الثانوية، تفاصيل من هنا وهناك. غنضيف يعني قرميد البيت ونعطي تضليل كيف ما كتشوفوا. اللون الاصفر بمثابة انعكاس ضوئي تحت القرميد ديال البيت، لون اصفر واخضر وبرتقالي واسود كيف ما كتشوفوا، غيعطي انعكاس ما بين اللون البنفسجي اللي كاين في التضليل والازرق والقرميد لتحت. لاحظوا درجة اللون ولاحظوا طريقة التوزيع ديال اللون. الان غنضيف فرشاة انجلو اخرى واللون البنفسجي والاسود والابيض باش نبدا ندير ضربات ديال القرميد. لاحظوا طريقة تشكيل القرميد بفرشاة الانجلو لانها مسطحة، كتعطيني شكل ديال مستطيلات ومربعات اللي غنحدد بهم الشكل ديال القرميد اللي كاين فوق البيت. ودائما كنحاول نوزع الضربات مع احترام المساحة ديال الظل، ما غاديش نعمم اللون، غنخلي دائما واحد الزوايا فيها الظل باش يبان القرميد وشكل القرميد. ولاحظوا الضربات والشكل ديال الضربات، كنوزع مربعات ومستطيلات بالدرجة الأولى ديال اللون، ثم كنضيف اللون البنفسجي وكنضيف كذلك اللون الأسود على البنفسجي باش ننوع اللون وندير ضوء وظل في نفس الوقت في هذا المستوى ديال القرميد. لاحظوا كيفاش كنشكل التركيبة ديال الألوان ونداخل ما بين الألوان، ثم كنعطي اللون الأبيض في المساحات ديال التحديد ديال القرميد. لاحظوا كنعطي لسعات ضوئية بالخطوط البيضاء كتعطيني الشكل البعد ديال الثلاثي في القرميد، ونعطي إضاءة بلسعة ضوئية من رأس السكين اللي كنخدم به كيف ما شفتوا. ثم كنوزع اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض كانعكاس ضوئي في الحائط للأشجار اللي متكية على البيت. لاحظوا كيفاش كنوزع اللون، ما تبقى من اللون كنضيفه وكندير نوافذ أخرى لتحت غتبين لي المساحات اللي فيها اللون الأسود والظل. ونحاول ندير واحد الشخص جالس على الحائط، كندير اللون الأسود باش نرسم الدرجة الأولى ديال لون الظل. لاحظوا كيفاش رسمت شخص كأنه جالس، ونحاول نعطي المساحة اللي كتناسب البعد ديال المنظر. نمشي الآن المروج لتحت اللي بقرب الأتربة ونوزع اللون الأخضر. لاحظوا الأخضر زيتي جميل، غادي نوزعه بفرشاة الأنجلو بضربات مسطحة وبضربات أفقية، وندخل اللون دائما في الأتربة باش يبان التراب داخل في المروج، وبالتالي يكون الجزء ديال البساط لتحت مرتبط ببعضه البعض. ثم اللون الأخضر في البحيرة باش تعطيني انعكاس ديال الأشجار في المنظر.
ندير اللون البني في المساحة اللي بقات مضللة في القرميد، وتفاصيل من هنا وهناك نوزع فيها ألوان غنفيني بها المنظر. نوزع اللون البني على المساحة ديال التراب باش تعطي كذلك درجة أخرى للون وانعكاس آخر للون، وتبان الألوان غنية ومستوفية. لاحظوا اللون البني كيفاش كندخلوا في البحيرة والأتربة، كذلك اللون البنفسجي. نعطي إضاءة للشخص اللي جالس، اللون أبيض واللون أزرق واللون رمادي غيعطيني انعكاس، والبني كذلك يعطيني انعكاس للون الظل اللي درت باش نكمل الرسم ديالي بكل سهولة. لاحظوا ضربات خفيفة باش رسم شخص جالس على جانب الرصيف اللي في البيت مباشرة. بهكذا نكون انتهيت من منظر طبيعي فيه أشجار وبيت وبحيرة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من التقنيات أو بعض التقنيات، ونضرب لكم موعد في حلقات مقبلة. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أخوكم مصدق بشعيب، تحياتي الخالصة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.